حيو الآغا، أنت فصل وأنا بلبس. على خير. طلبوا يعرفوا أول عنوان IP تحمل منه الفيديو. قال وقت اللي بتحبه بحط له مسدس بإيده وببعته لوين ما بدكم. خالدة جوركان رح تستلم القضية هلأ؟ أنا بحاجة لفيديو هداك العرس بأي طريقة. فيك تطلبيهم من براق أرسوي. علي رضا، يومياً 7 المساء على LBCI.